انت عارف شو بتعمل يا ولد؟ لو سمحت، القانون بده يمشي عليك وعلى غيرك. اتركوه، استاهلش. اسمع، انت بتلعب بالنار، كنك ما بتعرف شو ممكن اعمل فيك. خذوا هوياتهم وروح السيارة. انصرف من هون وما تعمل فيها مثالي، لاني بحطك بالسجن وما حدا بيعرف لك مكان، فاهم؟ وانا بدي انفذ القانون. بشرفي بوعدك الا تندم. هوياتكم، هوياتكم. لو سمحت المركز قريب، تفضل قدامي. ولك انت عارف شو بتعمل؟ ولك انا وزير. شو ما كنت، تفضل بهدوء قدامي، تفضل تفضل.